المشاهدين والمشاهدات، كي دايرين؟ كي صبحتوا؟ الله يصبحنا ويصبحكم بالخير ان شاء الله يا ربي الرحمن الرحيم. واليوم ها نتوما كتشوفوا، بغينا نشاركوا معكم هذا المشية ديالنا ان شاء الله لواحد البلاصة، وكنديروا الفطور ديالنا، ما نفطروا ان شاء الله حتى نوصل ديك البلاصة، وغادي نشاركوا معكم ديك الجوايع عاوتاني باش تعرفوا على البلاد، تعرفوا على الطبيعة ديالنا هنايا والبلاد ديالنا. واللي بغى يجي عندنا ان شاء الله مرحبا به طول وعرض. يلا خليكم معنا. ها انتم اخوتي اخواتاتي، ها اجيو مرحبا بكم تفطروا معنا. ها حنا دابا وصلنا لهنايا، وبسم الله وعلى بركة الله. ها القهوة نسكافي، ها الحرشه، ها القريشلات، وهذا راه جبن ولا جبلي ولا صوبنا على يدينا. دابا نصوبو معكم ان شاء الله. وهذه راه الشريحة درنا لها الثومه وطحناها في الزيت الهاشوار. يا الله بسم الله وعلى بركة الله. دايرة واحد الجلسة هنايا، كنتمنى تكونوا دابا هنايا معانا. مازال سخونة كتشنشن. ايوا يلا دابا نخليكم معنا حتى نعاود ندوروكم تشوفوا شي مناطق اللي ما عرفتوهمش غادي تعرفوهم معنا ان شاء الله. هاد البلاصة كنقولوا لها هات علي وعمر، هذا الدوار هذا. ها انتم كتشوفوا اخوتنا العزاز، ها هما كيحرثوا وها هما كيجمعوا الزيتون. اي والله يجيبها صلاح الجميع يا ربي، الله يكمل على هذا العام بخير وعلى خير، الله يكمل على هذا العام بخير وعلى خير، ويعطينا شتا على قد النفع يا ربي الحبيب الجميع مسلمين اجمعين. هذا الدوار هذا سميتو آيت علي وعمر، هما آيت صغروش الاصل ديالهم، ولكن الدوار كنقولوا له آيت علي وعمر، السمية ديال هاد البلاصة هادي. ايوا الله يجيبها صلاح كما قلت لكم، والله يرزق الصحة والسلامة للجميع يا ربي، ويكمل على هذا العام بخير وعلى خير. كنتمنى اخوتي هذا الفيديو يعجبكم، وما تنساوناش من اللايكات ديالكم والتشجيع ديالكم. الله يجازيكم بخير، تعاونوا معنا في هذه القناة، الله يرحم لكم الوالدين. غير بالسيمه غير بالسيمه غير بالسيمه ما تخلصوا عليها حتى ريال. يلا اخواتاتي خليناكم على خير حتى نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم.